فورتنايت وليت المهم تنقصر باش نولي برو. Are you sure about that? واتساب جايز، معكم كنضربكم فيديو جديد. واليوم عندنا فيديو انبوكسين جديد ديال سوري جديده. ويا خاي جبنا سوري جديده ولكن ما عارفينش النوع ديالها، وحاجه نحط عليكم في الترامبلين حطيتها تكونوا عارفينها دابا. سو بلا هضره ولا كلام، خلينا نبداو نيشان في الانبوكسين. ولكن قبل ما نمشي صاحب لك غتمشي هكاك ودير ابوني المال، لا تسنى خلينا نوصلوا 1000 ابوني. كنعرف نمثل في الكي دوز الانبوكسين. والاخوان كما تشوفوا هذه هي السوري جديده الا وجدك جا 500 يورو، حبوبه الجماهير اللي كلشي تبارك الله عنده. انا عجبتني هاد السوري هذه السوري اللي كانت عندي شحال هذه. شوف الفرق من اللوغو هنا، شوف الفرق ديال هذه. ابو كلب خلاها سانكارا ابو كلب. هذه هي اشبيل هذه اللي كانت عندي صوب بلا طول الحديث وكلام دخلني شال التفرشيخ عارف الرع. قاعد وانا سير في حالك، طوع لتحت. وانا نجيو هنا نحلو هذه من هنا من الفوق. ولا هادشي زين المعلم. المهم هاي تحلات. غنجبدو لا سوري. اوه نايس، او ماي جاد، اول سوري جيمر تناخدها. تبارك الله ما شاء الله، اذكروا الله يا جماعة الخير. يا سلام وعلى احساس فيها. اوي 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 نايس، سموث اند نايس. او يا سلام. ها نتوما باش تشوفوا عندنا نتوما المهم فيها هاد لي دو بوطون هادو اللي في لي سوري كاملين. فيها الويل، في هاد البوطون هادي يولي عندك هاد الويل بحال الطياره. عندك هذا المايكرو هادي تقدر دير الدي بي ار ولا شنو بغيتي. كاين هاد جوج بوطون عاوتاني هنايا بحال تشوفوهم. المهم كاينين هنايا وكاينين جوج عاوتاني هنا في القنش وكاينه هادي. المهم هادي هادو كاملين بروغرامابل، اما الا هادي لا متقدرش. هادي تتحكمي بالميكانيزم ديال هادي. هادشي اللي كاين السوري تبارك الله كما قالوا راه ثقيله تاع على هاد، ودي باينه تكون خفيفه. المهم عاد تيجيو الاوزان ديالها، لا بغيتي تزيد تقل غنشان عام سيد. شكون تبارك الله اللي يلعب بهاد السوري هادي وهي بهاد الحجم كامل. فوالا هاكا تتكون. هانتوما هادو هما الاوزان اللي تقدر تزيد. المهم كانت انبوكسين خفيفه وظريفه. دابا غنشوفوا اللعب كي غيولي، حيت فيها سنسور تبارك الله واعر 16000 دي بي اي مقارنه بهادي. هادي اللي فيها ما عرفت شحال من دي بي اي. غالبا تكون هادو الا فاتو شي حاجه تكون 1000 عارف. وهادي 1 ملي سكند في ريسبونس تايم. اللعبه يولي ناضي ما شاء الله تبارك الله.